اقول لكم ايه، 2026 داخله علينا بظهرها. بحق السنة الجديدة وبحق رسول الله، يا رب اكرمه وارزقه. بسم الله، الله اكبر. ايه ده؟ سانتا كلوز القزاريطه يا اخواتي. استاذ بابا عادل نويل. يا رب ارزقهم رزق الحلال، امين. واكرمهم بحي او بنوته. يا عم عادل، مش معنى ان هو بدقن خريج ازهر وهيخطب الجمعة ويدعي المتوفي. عم عادل سانتا كلوز يا عم عادل. طيبين، ان شاء الله ربنا يرزقكم بطفل او بنوته. انت بتحنسهم يا عم عادل. الراجل والست واقفين بيقولوا ها فين العيديه؟ لهم سلام عليكم، سابهم ومشي. يا عم عادل، هو سانتا كلوز لما نزل مصر بقى عليه قسط، بقى مديون فجأة يعني؟ فين العيدية؟ سانتا كلوز ده بابا نويل بينزل يوزع هدايا على الناس، نزل مصر ما شاء الله بقى بيوزع دعوات. عشان طيبين، ان شاء الله ربنا يرزقكم بطفل او بنوته. مفيش ملبس حتى. اهلا بيكم في الخرابه. ان لم تضغط like فاعلم ان الشيطان قد نفخك، ولا تنسى ال follow اخي في الله. احنا داخلين على بلاوي. شبشب في ايدك ويلا ورايا. وانا ليه بحس ان انت بتغير منه؟ غير من مين؟ بولا. بولا بولا عليك واحدة بولا تودي الاسم طالعه من بقك طرش بولا. عشان اتجوزته هو وسبتك انت. بولا. ايوه، انا نفسي اشوف بولا ده، نفسي اشوف بولا اللي كسب قلبك ده. بولا. نفسي اشوف بولا اللي فاز بالقمر ده. بولا يا ابا يا حبيب قلبي. هو ده بولا، هو ده يا حبيب قلبي، مية عشان شرق. ليك حق، ليك حق فعلا تختاري بولا، تفضليه عن ابح. احترمي نفسك يا ولية، احترمي نفسك يا ولية. 1 2 3 اكشن. يا جماعة اللي هربان منه بقرة الحمد لله لقيناها. وايه ده، احنا رايحين هنا شارع الحبيبة ولا ايه؟ اجيب لكم 2 ليمون بال طب يا صاحبي قبل ما تجعر شوفوا الاخرام اللي في التيشيرت بتاعك. وايه ده اللي نازل من التيشيرت؟ ترباط جزمه؟ اربط التيشيرت بتاعك. مش خايف البنطلون يقع؟ ايه يا ست وانا يخرب بيتك. وشوف البروته اللي هو بيعملها دي. تعمل ايه يا حزين؟ حسب الله ونعم الوكيل في الدكتور اللي راح قال لابوك مبروك جبنا لك ولد. يخرب بيتكم، بيت الاهاليكم، انتوا مين؟ انتوا جيتوا امتى؟ يا جماعة أنا مبسوطة إن أنا شفت كروان مشاكل، أنا أول مرة أتكلم معاه. حبيبتي حبيبتي ربنا. مين الفنانة شبيه وش رجل الفنانة زبيده صفوت؟ ربنا يخليك، احلى اسمك اسم ثروت، سبيتا ثروت. ايه نسيت اسمها يا كروان؟ ده العشق ده، ضايقين على بعض موت والله. تقول لك شبه زبيده ثروت. ده شوال قط. عارف السبيتا ثروت؟ لا زبيد عبيد. هو سماني زبيدة عبيد، خلاص هو اسم جميل. قادر اللي خد الفيل يرجعه. والله احنا عايشين مع ناس غريبة. ناس عايزة علف وتبني، بتخاطب غنم، بتخاطب بهايم، بتخاطب حمير. يا جدعان حد يقنعني ان الفيديو ده اي ايه انت شاب ولا مرة؟ مرة. ليش هيك؟ ليش بعد في حدا؟ يعني مش بس هيعملوها على الواقف، يعملوها في الشارع كمان. الله اكبر، اديله. يلا خليني أمشي، خليني أعمل بيبي على رواق. هاي. اعمل بيبي على رواق. صاحبة مزاج، صاحبة مزاج قوي. امشي يا عم امشي، لا تطرطش عليك، ما ده اللي ناقص. في الخرابة انت يالا، خد اقول لك تعالى هنا. في الخرابة انت يالا،